السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. اليوم راح نواصل موضوعنا toujours هو contre l'arnaque africaine ou bien l'arnaque ivoirienne exactement. Le type d'arnaque اللي طاحوا فيه بزاف les Algériens هو اللي راح نواصلوا فيه، هو lavage des billets verts. هو زعما داك le trésor اللي يبعثوه لك وهو يكون en billets verts. هضرنا déjà عليها وهضرنا على la dame اللي تلغى لك. اليوم راح نهضروا على داك ال technicien اللي يخدم لك. Bon, pour les techniciens, il y a plusieurs types de techniciens. Chaque technicien عنده une arnaque. راح حنا درنا عليهم des recherches، راح نفصلوا اللي قدرنا عليه. Le premier technicien هو هذاك ال technicien اللي راح يدوموندي منك 20000 دينار pour laboratoire باش زعما يتستي لك هذوك les billets, les clichés اللي راهم عندك، est-ce que c'est de la vraie monnaie ou bien non. انت راح تمده 20000 دينار pour laboratoire, bien sûr. ما يخلصهمش billets verts، يخلصهم en دينار. اي باش تعرف l'arnaque من البدايه، يقول لك جيبهم لي و تعطيهم له نتايا، تعطيه 20000 دينار و deux clichés d'euro، هو يروح يتاستي زعما bla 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 bla. من بعد يقول لك باللي نجي عندك للدار وجد لي 20000 دينار en billets verts، c'est-à-dire زعما en 2000 دينار، des coupures de 2000 دينار. يقول لك les coupures de 2000 دينار فيهم ال mercure بزاف، sont riches de mercure. انت راح تامن، توجد له، هو يجي effectivement، يجي عندك للدار ويجيب معاه 300 اورو، يجيبها معاه في جيبه. هادوك 300 اورو واش يدير؟ يدوموندي منك une bassine، يدوموندي منك de l'eau، يدوموندي منك l'Omo وال produit زعما شويه راه جايب معاه باش يتيستي. يكب هذاك ال produit في البيدو في la bassine، يخلط، يميلونجي، يجبد لك 300 اورو اللي كانت في جيبه، parce que هو يدوموندي منك les clichés verts. زعما les clichés verts غسلهم ولوا لها كيما رانا نشوف في الانترنت، clichés verts يغسلهم زعما un produit ولو de la vraie monnaie de l'euro. انت راح تفرح bien sûr، عطاك l'euro. غدوه واش يقول لك؟ يقول لك c'est bon، راك شفت قدامك l'expérience كيفاش صرات. Pour terminer les 5 millions euros، يقول لك انا شويه ماك professionnel ما نزعقش، ماذا بك توجدهم لي direct. يقول لك توجد لي 1 مليار 500 millions centimes. انت bien sûr تقول له لا، surtout لما كان عندك دراهم تقول له ما كانش كيفاش. يقول لك معليش نديرهم en trois étapes، وجد لي 500 millions centimes ومن بعد نكملوا الباقي. انت دوك راح في البدايه تقول لا، بصح من بعد تخمم في 5 millions euros، تقول comment ça se fait. وقبل حق j'ai oublié، يدوموندي منك un pourcentage، زعما يدوموندي منك million euro 20%، c'est-à-dire من la somme هذه اللي راح تغسلوها، بس زعما يبين لك بلي هو sérieux، به 1 million euro ما بيهش الفتات هذاك تاع الدينار. وهذاك واش راح يصرى؟ يقول لك باللي وجد لي 500 millions، c'est bon. انت لا بالي بلي tu vas le faire، تقتل روحك باش توجد لك 500 millions، تسلف على ناس، تطلب، مانيش عارف، دير كريدي، المهم توجدها. هو كي تعيط لها تكونتاكتي تقول لها c'est bon، les 500 millions راهم واجدين، راح يكونتاكتيك يقول لك باللي d'accord، puisque راهم واجدين، غدوه ان شاء الله نجيب معايا une machine. ديك la machine تكرا ب 1500 اورو، لا تقدر تعطيها لي 1500؟ نقولوا حنا هذا un cas صرا له كيما هكا، c'est-à-dire كاين يدوموندرهم 2000، كاين يدوموندرهم 3000. انت راح ببالك تمدها لها، بالك تقول له لا ما عنديش دراهمي كاع راهم en billets verts، c'est-à-dire en billets de 2000 دينار، انت تجي تخدم لي بعد نخلصك، mais وما عندهاش مشكل. يقول لك d'accord، يجيب لك ديك la machine. هذيك la machine خاوتي واش دير؟ تانفيرسي فيها deux étages، ال étage الاول وال étage الثاني. هو يقول يسقسيك، يقول لك شحال وجدت لي coupures، c'est-à-dire شحال وجدت لي billet 1000، billet 2000، parce que هو زعما يسكوتشيهم لك هذوك les billets تاوعك، يسكوتشيهم لك، يدير فيهم une poudre soi-disant ويحطهم في ديك l'appareil. ديك l'appareil تبريسي ال mercure زعما فيها la pression، ومن بعد يخرج لك. وهو يكون وجد déjà le même paquet موجده، بصح موجده بال papier برك، بال billet plutôt، papier راه كيما اللي راه عندك في ال coffre. المهم انت واش راح دير؟ توجد له منا، هو يحط ال paquet، يحطه في l'appareil، يدرك على un bouton، ينقلبوا ال deuxième étage يولي في ال premier، ال premier يولي في ال deuxième étage، c'est-à-dire نتايا يعاود يجبدهم لك بريسيون هكا شابين. وهو ال paquet اللي دسه هذاك، يقول لك بلي هذا حطه وما ديرش في السمش، غطيه. انت راح دير عليه تغطيه. يقول لك 6 heures ونولي نروح نجيب un produit، ولا يقول لك نروح نرد l'appareil، المهم يتلاقى سبه. هو يا حبيبي راه داي معاه le vrai paquet، les 500 millions تاوعك ولا les 1 مليار 500 راه دايهم معاه وخلى لك كاغط. انت راح تصبر ديك 6 سوايع، après 6 سوايع tu vas l'appeler: الو، السلام عليكم مسيو، وين راك؟ واش يقول لك؟ يقول لك la police حكموني. يقول لك بصح ما توشيش داك ال paquet. علاش يقول لك ما توشيش داك ال paquet؟ باش يعاود يارناكو كثر وكثر، c'est-à-dire هو ça y est دار اللقطة تاعه ويجيك un autre technicien يعاود يارناكيك. Bon، pour le moment في هذه الحلقة راح نهضروا غير هضرنا غير على هذا ال premier technicien اللي دالك الدراهم وخلى لك ال faux، parce que انت راح كي تحل داك ال paquet تلقى des billets noirs. بعد انت راح كي تسقسي علاش ولو des billets noirs، واش يقول لك؟ يقول لك بلي un autre technicien ولا la dame، parce que toujours la relation مع هذيك la dame. انت la dame هي اللي راه مهبلاتك، هما هادو كاع تقدر ما تامنهمش، بصح la dame هي اللي مامنها بزاف. تقول لك بلي il faut pas toucher ce paquet parce que le technicien قال لي بلي ما توشيش. وعلاش ولو noirs؟ Parce que فات عليهم ال délai، c'est-à-dire 6 heures بهذاك la poudre. كي تفوت ديك 6 heures تولي 7 heures ولا c'est bon، الدراهم يولوا كحل. هذاك الصحة عبيا ارنكاوك حبيبي. المهم، اللي سمع هاد l'histoire ماذا به يبارطاجيها ويخبر بها الناس باش ما يطيحوش في هاد ال piège. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي.